هذه الشيلة مقدمة إلى ابننا الغالي ماجد بن عبد الله بمناسبة تخرجه من جامعة الملك سعود وحصوله على شهادة البكالوريوس من كلية القانون والعلوم السياسية تخصص القانون لعام 1444. إهداء من والديك. تهيض المشاعر من غلا في رضا الغالين، وعم الفرح شوفتك يا ماجد قدامي، يا ماجد التخرج تم من بعد جهد سنين، شهادة شرف تبقى على صدرك وسامي. يقولون للفرحة والأهل الفرح عيدين، وإذا ثالث الأعياد في طيلة أيامي، وإذا ثالث الأعياد في طيلة أيامي. المشاعر من غلا في رضا الغالين، وعم الفرح شوفتك يا ماجد قدام، يا ماجد التخرج تم من بعد جهد سنين، شهادة شرف تبقى على صدرك وسامي. يقولون للفرحة والأهل الفرح عيدين، وذا ثالث الأعياد في طيلة أيامي. يا ماجد الفلك مبروك، حنا لك مهنين بليلك شهادتك وتحقيق الأحلام. يا ماجد الفلك مبروك، حنا لك مهنين بليلك شهادتك وتحقيق الأحلام. ولا هي غريبة والتفوق لك روتين عزيمة وذكاء وقوة إصرار وإقدام، وفيك الهداه والرزانة وفيك الزين صفات الطيب يا ولد الأكرام. أبوك عبد الله اللي تاج للمرجله والدين، وأمك سارة والشرف سامي. خواتك يهنونك من الحين لين الحين، وأمك مشاعرها ما تكتب بالأقلام، وأخوانك ما تحصى مشاعرهم الوفي، وأخوك خالد وأخوك فارس وهم خير الأخوان. تهيض المشاعر من غلا في رضا الغالين، وعم الفرح شوفتك يا ماجد قداه، يا ماجد التخرج تم من بعد جهد سنين، شهادات شرف تبقى على صدرك وسامي. يقولون للفرحة والأهل الفرح عيدين، وذا ثالث الأعياد في طيلة أيامي. يا ماجد الفلك مبروك، حنا لك مهنين بليلك شهادتك وتحقيق الأحلام. يا ماجد الفلك مبروك، حنا لك مهنين بليلك شهادتك وتحقيق الأحلام. ولا هي غريبة والتفوق لك روتين عزيمة وذكاء وقوة إصرار وإقدام، وفيك الهداوة والرزانة وفيك الزين صفاتك صفات الطيب يا ولد الأكرام. أبوك عبد الله اللي تاج للمرجله والدين، وأمك سارة والشرف سامي. خواتك يهنونك من الحين لين الحين، وأمك مشاعرها ما تكتب بالأقلام، وأخوانك ما تحصى مشاعرهم الوفي، وأخوك.